تاع الفاعلين في القطاع الأساسيين إن شاء الله يوفقنا الرب سبحانه وتعالى إن شاء الله نعملوا مع بعض اون بون انتيليجونس باسكو لا ولاية دو تيسمسيت سي اون ولاية ا ديفي صافي الانسان اللي ماهوش فريمون باغي يخدم من قلبه جو بونس با ينجم يخدم في تيسمسيت لازم يكون هو موتيفي عنده إرادة ويحوس يخدم. والحاجة اللي مليحة سي كاين دي شوز اللي لازم نديروا فيهم التحدي ونخدموهم باسكو راني شفت باللي كاين بعض من النقائص اللي نتعاونوا ولكن ماهيش نقائص انسولوبل اللي قال خلاص وصلنا لستاد ايريفيرسيبل وما نجموش نخدموا. نو كاين دي شوز اللي اون بو لي فير ايزيمون بالجهود تاع وراني ديجا دي للجماعه نتاعي قلت لهم ان شيف دوركستر ne peut pas faire la musique tout seul. لازم الفيولونيست، لازم الجيتاريست، لازم ديك، لازم ديك. كون ما نجموش نخدموا مع بعض ما نقدروش. انا وحدي جو نبو ريان فير. لكن انا ندير تحدي وجماعه ما ديرش تحدي اون بو ريان. مي جو بونس حسب اللقاءات اللي كنت مع الغرفه مع جماعه نتاع اليو ام بي مع الاطارات نتاع لا دي اس ا يعني نظن وهذا اكيد اللي كل الناس تعاوز دير تحت. بتاتر انا جو في جوي ان رول لو رول نتاع ان جوان ان سيمون نتاع الجماعه. هذا هو لو رول تاعي ان سيمون نتاع الجماعه باه نجمو نخدمو. مي سينو كاع جماعه الحمد لله كاع عندهم نيه حسنه. شفت باللي كاع راهم متحمسين للعمل في ولايه تيسمسيت. اما بالنسبه لحمله الحرث والبذر حسب الارقام اللي عندي انايا كاين 75,000 هكتار اللي تم زرعوها هذه السنه. ونظن بلي 75,000 هكتار هي لا موين ابيتويال تاع الولايه اللي مولفت. من ناحيه الامطار كميه الامطار السنه ربي راه غاثنا. الحاجه المؤسفه اللي شتا هي ما عندناش ان بلوفيومتر وهذه حاجه ما تكلفش اموال كبيره باه نجمو نديرو ان بلوفيومتر. دونك حاجه نشوفوا الكيفيه كيفاه او موا يعود عندنا ان بلوفيومتر اون اتوندون. نشوف مع جماعه نتاع لو ساربي نقول لهم ديروا لنا اون فيش تكنيك بور اكيزيسيون دو بلوفيومتر. اكيزيسيون مش نهضر على واحد نهضر كاع على لا ريجيون باش تكون كوفير باسكو نتوما راكم اقدم مني. ما نظنش انا الكميه اللي نجيبوها من 70 هي الكميه اللي فيها والله تكون مو. ما نظنش تكون هذه هي الكميه اللي نجمو نخدموا بها. بتات سافانو دوني اون ايدي ولكن ماهيش عليه باسكو شوف دونك حنا نمدوا الوزاره قال ابسونس دانسترومون ميتيورولوجيك ما عندناش الامطار. شحال رانا ندوروا في 250 ملم في 300 جو نسيت. الانسان ينسى على اسمه هو الانسان هم قدرت المزيان درك كون تقول له جونفي صبدت يبدا السيد الرئيس يقول له لا بداتنا فان ديسمبر الاخر يقول له لا بداتنا ديك بصح تكون عندنا او موا نون ريجسترمون اللي نخدموا اقل ايمان ما نكتبوش عنا تجربه. انا راني في السبعين وساكن في بغيتي شي المدير المسكين هنا المدير عاد هو ديالي وعندي جو كروا ميشيليني جو كروا كو ديك يجي لا ولا السبعين وقيلا مهمش الاطارات نتاعها تكون مدير بنك ما يجيش مدير تي جي سي ما يجيش مدير كذا. نظن سي بور سا كو ما عندناش شويه الوقت. انا مع كل احتراماتي ليك ما نعرفكش ما تعرفنيش ومرحبا بيك كلش ولكن نقول لك هذه الكلمه عباره نقول المدير المصالح الفلاحيه اللي مستغنم نقول له راه زاف نقول له اور بدعوه ما يجيش صدر هذه اهانه. نقول لك هذه اهانه الولايه تسمجد ماشي ليا كشخص وما كشخص انا نقول له نجم نخدم عامين وما نشوفش. شو اللي اصلا هذه اهانه.
يعطيني حقي ولايه تيارت كيما ولايه تيسمتي. تيسمتي عندها زون داكسيون، عندها 4 ولايات، عندها تيسمتي تيارت غليزان ومستقرين. هو عندها 4 تي جي سي. لا زون داكسيون تاع تيارت تبقى عندها 4 ولايات. نهار اللي ندير ايرينو انا ما نديرش ايرينو في الليل. انا ندير ايرينو يجيني. وهاد الخطره شفي باسي، الخطره الجايه درك نديرها نكري للوزير ونزيد انا الوزير هذه غادي يطلع في السماء. نتاع راكم دايرين ولايه ديليغي. انا ما عنديش ولايه ديليغي، رانا ولايه في نفس الوزن مع تيار. شاء القدر وين تكون كاينه اون ستاسيون في 70 خلاص راه في 70 بس نعطوها لنفس الاخر. اون ريونيون باه نتفاهموا واش نتفاهموا برك. انت مو بوفي با برون دي ديسيزيون. هاي ندير معاك بروغرام ما تقدرش. ما عندكش قرار. هاي نهار الحد تجيب لوطو نروح نديرو اون ايكيب صوفو. تقول لي ما نقدرش نجيب لوطو. واش ندير معاك؟ هذه اول لاباج. وعاودها للوقت ديريكتور تاع لافير بيلو تاع ماري ديالو. لا لا دونك نكملوا دونك لا كومبان نورمالمون لا سيت le climat, les données climatologiques, c'est une année qui s'annonce bonne, خلنا ان شاء الله ربي يدينا وخلنا المتابعه اليوميه والمتابعه نعيا ونهضروا على لي زوبجيكتيف تاع الولايه، يا قادرين نديروا الماريشال، يا قادرين نديروا لابورتيكولتور، يا قادرين نديروا، ولكن ولايه ولايه سيرياليه فرق دونك مهما نديروا مجهودات براسي تعميد الفقراء في ذيك بالك نشوفوا الميكانيزمات وكاع ولكن تبقى ولايه تيسيتي ولايه سيرياليه وما ادراك ما هي سيريال. Les plus grands pays du monde, c'est des pays qui pratiquent la céréale منهم الكندا. دونك السيريال لكن السيريال اللي بقاو بمردود تاع 2 قناطر بالطار وقناطر بالطار وكاع مش هذه السيريال اللي رانا نهضروا. حنا رانا نهضروا على السيريال اللي عندها تكاليف في كل قطاع ولازم نكوفروا التكاليف ويكون الفلاح منتج رابح والدولة رابحة. maintenant نشوفوا دي بلاص donc maintenant c'est les céréales. les importations راهم ينقصوا بصح لازم كي ينقصوا لازم حنا نزيدوا بصح عادوا هما ينقصوا وحنا نولوا ما ناكلوش. هذه سي با لا بين وحنا تيسمسيت من الولايات المعول عليها في لا سيرياليتي